السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى أن تكونوا في أفضل الأحوال. في هذا الفيديو سأقترح عليكم هذا التقويم التشخيصي للمستوى الخامس. لنبدأ على بركة الله. سنبدأ بالأنشطة العددية. اكتب الأعداد التالية بالأرقام أو بالحروف. إذن دائما العدد نقسمه من اليمين ونقرأه من اليسار. إذن سأقسم هذا الجزء. إذن هذا الفصل الأول 3 أرقام، والفصل الثاني 3 أرقام. الفصل الثاني هو فصل الآلاف. في فصل الآلاف لدينا 563. أقول 1000. إذن هنا 563 ألفا. بعد ذلك نقرأ الفصل الآخر هو 4 و4. هنا العدد مكتوب بالحروف 107,015. إذن الفصل الأول وحدات البسيطة، والفصل الثاني الآلاف. في الآلاف سأكتب 107. إذن في الآلاف سأكتب هذا العدد 107,000. 107. وفي الوحدات البسيطة سأكتب ما بعد الآلاف و15. 15 يعني هي 5 وحدات و10 وحدة و0 في المئات. 6 وحدات و35 جزءا من 100. جزء من 100 هو عدد عشري. إذن سأضع الفاصلة أولا. 6 وحدات، الوحدات هو الرقم الذي يوجد قبل الفاصلة، هذه 6 وحدات. 30 جزءا من 100، الأعشار، جزء 100 وجزء 1000. جزء من 100 30 وليس 3. إذن 30 يعني 0 هنا و3 هنا. إذن هذا العدد يقرأ بطريقة أخرى. 30 جزءا من 100 هي أيضا 3 أعشار. 5.3 هي 5 وحدات و3 أعشار. التمرين الثاني: أرتب ترتيبا تناقصيا. تناقصيا تعني أن الشيء ينقص، يعني كان كبيرا وأصبح صغيرا في النهاية. سأبدأ بالعدد الأكبر. إذن هذه الأعداد فيها 6 أرقام، إلا هذا العدد فيه 5 أرقام، وهذا العدد فيه أيضا 5 أرقام. إذن هذه الأعداد الصغيرة. سوف أقارن هذه الأعداد الثلاثة الأخرى التي فيها 6 أرقام. سوف أبدأ بأول رقم، يعني مئات الآلاف. 3 4 3. إذن أكبر عدد هو هذا العدد، أكبر من. لدينا هنا 324 ألفا و324 ألفا. نفس الفصل، نفس العدد، هذا العدد الآلاف. نقارن الوحدات البسيطة. 106 601. إذن هذا هو الأكبر. 601 أكبر من 324 ألفا و106. بعد ذلك أمر للأعداد التي فيها 5 أرقام. 43 ألفا أكبر من 32 ألفا. أرتب ترتيبا تزايديا الأعداد التالية. الترتيب التزايدي يعني من الأصغر إلى الأكبر، يعني بهذا الشكل. سأقارن الجزء الصحيح أولا، هو الذي وضعت تحته سطرا. كل هذه الأعداد التي تكون الجزء الصحيح فيها 3 أرقام. إذن الرقم الأول من اليسار لدينا 5 4 5 4 5. إذن هذه هي الأصغر 4 و4. إذن أصغر هذه الأعداد 496 أم 456. إذن هذا هو العدد الأصغر، أصغر من 496.50. إذن هذه الأعداد كتبتها. 546. إذن هذان العددان متساويان من حيث الجزء الصحيح. سأقارن الأعشار. 0.4 أصغر من 5، لأن 5 تعني 50. إذن 546.04 أصغر من 546.5. إذن كتبنا هذه الأعداد. العدد المتبقي هو العدد الكبير، أكبر هذه الأعداد 596.5. أضع وأنجز. نبدأ بعملية الجمع. نكتب العدد الأول أو الحد الأول
1765.5. دائما ضعوا الفاصلة تحت الفاصلة حتى المجموع سوف تكون فاصلة في مكانها. هنا عندنا 0.5، سأضع الصفر في الأعشار و5 في جزء من 100. هنا 5 وحدات و4 عشرات، 2 في المئات و3 في الآلاف. في هذا الفراغ يمكن أن أضع هذا الصفر الزائد. إذن 0 زائد 5 5، 5 زائد 0 5، 5 زائد 5 10 نحتفظ، 6 4 و1 11، 7 و1 و2 10 أيضا نحتفظ، 3 و2 5. نمر لعملية الطرح بنفس الطريقة. ضعوا الفاصلة تحت الفاصلة، إذن الفاصلة هنا كذلك في الفرق. 74 يعني 4 هنا و7 في العشرات، ثم 2 3 5. 7 ناقص 5 2، 9 ناقص 3 6، 5 ناقص 2 3. نمر للجزء الصحيح. 5 ناقص 4 1، 6 ناقص 7 لا يمكن، هنا أحتاج الاحتفاظ لأن 6 أصغر من 7. هذا الاحتفاظ أنزله في الرقم الآخر. 16 ناقص 7 9، و7 ناقص 1 6. نمر لعملية الضرب. 2354 الكل في 65. إذن عملية ضرب في عدد يتكون من رقمين. عندي السطر الأول والسطر الثاني. 5 في 4 20، 5 في 5 25 و2 27، 5 في 3 15 و2 17، 5 في 2 10 و1 11. نمر للسطر الثاني. نضرب في 6. 6 في 4 24، 6 في 5 30 و2 32، 6 في 3 18 و3 21، 6 في 2 12 و2 14. نجمع. 0 7 زائد 4 11 الاحتفاظ، 7 8 و2 10 نحتفظ، 3 5 1. نمر لعملية القسمة. نقسم هذا العدد 745 على 5. 7 مقسومة على 5 1، 1 في 5 5، الباقي 2. ننزل 4. 24 مقسومة على 5 4، 4 في 5 20 والباقي 4. ننزل آخر رقم 5. 45 مقسومة على 5 9، 9 في 5 45 والباقي 0. التمرين الرابع. أضع الرمز المناسب أكبر أصغر أو يساوي. 9 على 7 نقارنها ب1. دائما نستعمل المقام كي نكتب العدد الذي يساوي 1. 1 هو 7 على 7. إذا عندنا نفس المقام نقارن البسوط. 9 أكبر من 7. 3 على 8 بنفس الطريقة نستعمل هذا المقام 8. 1 هو 8 على 8. إذا عندي نفس المقام 8 8، 3 أصغر من 8. هنا سنوحد المقامات بشكل آخر. 3 لها علاقة مع 9. 3 مضروبة في 3 تساوي 9. إذا 9 مضاعف ل3. ضربنا 3 في 3 كذلك 5 سنضربها في 3. نلاحظ أننا حصلنا على نفس الكسر. إذا عندنا يساوي. هذين الكسرين لهما نفس المقام 7 7. نقارن البسوط بالشكل العادي. 5 أصغر من 8. إذا نكتب أصغر. التمرين الخامس. احسب ثم اختزل إن أمكن ذلك. لدينا هنا المقام 3 و4. المقام الموحد هو 12. إذا كأننا ضربنا 3 في 4. إذا 4 كذلك في البسط 4 في 1. وهنا ضربنا 4 في 3. نضرب كذلك 3 في 3 تعطينا 9. 9 زائد 4 13. هنا سوف نوحد المقامات بشكل آخر. 9 مضاعف ل3. إذا تركنا 9. 3 ضربناها في 3 كذلك 2 نضربه في 3. الكسر الأول لن يتغير 1 على 9، لكن الكسر الثاني يصبح 6 على 9. 1 زائد 6 7. 7 على 9. هنا لدينا عملية طرح. 4 مضاعف للعدد 2، يعني 2 مضروبة في 2 4، كذلك 1 في 2. الكسر الأول لم يتغير 3 على 4، لكن الكسر الثاني أصبح 2 على 4. 3 ناقص 2 1.
5 و6 المقام الموحد 30. ضربنا 5 في 6 كذلك 3 في 6. وهنا ضربنا 6 في 5 كذلك 2 في 5. إذا 3 في 6 18 و2 في 5 10. 18 ناقص 10 8. ممكن أن أختزل هنا أن أقسم على 2. إذا 8 مقسومة على 2 4 و30 مقسومة على 2 15. التمرين السادس: حدد من بين الجدولين التاليين الجدول الذي أعداده متناسبة ثم أتمم ملأه محددا معامل التناسب. الخانات التي ستساعدنا لإيجاد معامل التناسب هي الخانات التي مملوءة في السطر الأول والسطر الثاني. نبحث عن العلاقة بين 10 و20 يعني هي 2. ضربنا 10 في 2 أصبحت 20. كذلك 12 في 2 24. إذن نضرب 6 في 2 12. عدد مضروب في 2 16 يعني نذهب بالعكس. 16 مقسومة على 2 تعطينا 8. إذا نكتب معامل التناسب بهذه الطريقة. وهنا نضرب في 2 في هذا الاتجاه وفي الاتجاه المعاكس نقسم على 2. إذا 8 في 2 16. عدد في 2 28 هو 14. 16 ضرب 2 32. بالنسبة للجدول الثاني هو ليس جدول تناسب، ف3 ضرب عدد ما يعطينا 5. لا يوجد هذا المعامل الذي أضرب فيه 4 كي أحصل على 6. إذن هذا ليس جدول تناسب. الجدول الذي أعداده متناسبة هو الجدول الأول. معامل التناسب هو 2. التمرين السابع: سنة 2018 بلغ عدد التلاميذ المغاربة المشاركين في تحدي القراءة 775,430 طفلا، وفي السنة الموالية زاد عدد الأطفال ب 186,750 طفلا. ما عدد الأطفال المغاربة المشاركين في مسابقة تحدي القراءة لسنة 2019؟ إذن في السنة الموالية أصبح العدد كبيرا. سوف أمثل هذه الأعداد بهذه القطع: 2018 و2019. في 2018 كان هذا هو العدد، هذا العدد 775,430. لكن في السنة الموالية العدد زاد، يعني العدد الأصلي بقي في السنة القادمة لكن زاد عدد آخر الذي هو 186,750 طفلا. يعني نفس القطعة التي كانت عندي في السنة الماضية عندي أيضا في 2019 بالإضافة إلى هذه الزيادة. إذن العملية هي عملية جمع. إذن نجمع هذين العددين: 0 8 7 زائد 4 11 نحتفظ، 6 5 1 12 7 زائد 1 8 و8 16 نحتفظ، 7 1 8 1 9. إذن العدد هو 962,180 طفلا. وهكذا أعزائي نكون قد أنهينا إنجاز هذا الجزء من الرائز التشخيصي للمستوى الخامس. أنجزنا الأنشطة العددية. في الفيديو القادم سوف نتطرق لأنشطة الهندسة. إلى اللقاء.